بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لقصة الأم، احنا اتكلمنا في الفيديو السابق عن إن الأم يبقى عندها مشاكل في أثناء الحمل. طيب، هنفترض إن أم مقبلة على الطلاق، أو أنا معترض على نوع الجنين، نفسي في ولد وهي الدكاترة أكدوا إن ده بنت. طيب، في الحالة دي أنا لازم الأم تفصل كل مشاعرها، لأنها هتجيب طفل ملوش ذنب في أي مشكلة من أي نوع. طب الفصل بيكون ازاي؟ رقم واحد، احنا عندنا المعتقدات الدينية او الجوانب الروحانية. اللي ربنا يعمله هيكون الرضا بما قسمه الله لك تكن اغنى الناس. ادي حاجة. ليا صديق كان بيحكي لي عن ان اول ما ربنا سبحانه وتعالى كان يوم الولادة بتاعت بنته داخل المستشفى، وكان في عمان. فالممرضة الهندية بتشده، تقول له تعالى بس تعالى، انا عايز اقول لك على حاجة. فيقول لها طب في ايه؟ طب احكي لي بعدين، اقول لك بعدين. فطبعا نطر ايد الممرضه ودخل، اعتقد ان الام ماتت. فلما لقى بنت مسك البنت حضنها وقبلها. اول ما خرج قالت له انت بتبوس البنت؟ قال لها اه، دي نعمه. قالت له دي انا ما رضيتش اقول لك انها بنت، لان 5 حالات طلاق النهارده تموا. كل ما يعرف انها جابت بنت يطلق، يرمي يمين الطلاق، يرمي يمين الطلاق. اذا المساله هنا مش مساله، الطفل ده عطيه من الله سبحانه وتعالى، يبقى الرضا ده اول حاجه. الحاجة التانية، عشان الأم تفصل المسألة بتاعتها، ده خلاص كده احنا وصلنا لمرحلة الولادة، دخلنا في قصة الرضاعة بقى. قصة الرضاعة، كنت عامل قبل كده ندوة كاملة عن رعاية الأم الكفيفة لأولادها في مرحلة الرضاعة والطفولة المبكرة. من أهم مرحلة الرضاعة رقم 1 إنها ترضع وهي قاعدة، تغير موضعها، وفي نفس الوقت غسل الثدي، غسل الحلمة. ليه الثدي ده او غسل الحلمه؟ لان اول حاجه بتنقي الطفل لما بيجي يرضع يلتقم الحلمه، بقه مش عايزه يبقى فيه اي نوع من الميكروب، نتيجه من الملابس العالقه بالثدي، او نتيجه لاي ايه وهي بتخرجه، ممكن ايه ده يكون عالقه باي شيء. فالغسل هنا في الحاله دي بيبقى مرطب للطفل ومرطب للثدي، وبيديله الطريقه الصحيحه انها تمسك الطفل ترضعه، انها بتحط الطفل على ايديها، والايد التانية بتحاول انها تحدد الثدي وبتحطه له في بقه، بحيث ان هو بقى دي طريقه صحيحه للرضاعه. ده فيما يخص مرحله الرضاعه.